مرحبا بكم معنا في عدد جديد لاستوديو سبور. في حصة اليوم نستقبل وجه تلفزيوني، ألا وهو ال podcaster أنس تينا. السلام عليكم خويا حمو، يا خويا تحية ليك. مرحبا بك معنا. على الدعوة هذه، malgré كيما قلت لك خاطيني كاع les plateaux تاع sport، mais انا كي قالوا لي حمو يا خويا ما كاش كيفاش نقول. بارك الله فيك. ما قلت لا علاقه، ماشي لا علاقه، parce que عندك في البودكاست عندنا bien sûr bien sûr بزاف مواضيع تاع bien sûr bien sûr. voilà. تحضر كذلك معنا الإعلامية كاميليا عبد الله. مساء الخير كاميليا، مرحبا بك معنا. نشكرك على هذه الدعوة وسعيدة جدا بحضوري مع أنس تينا ومع الأخ الكريم. الأخ الكريم خلينا نقدمه ونستقبل معنا اللاعب السابق لعدة فرق وكذلك مسير في فريق مولودية طابلات، عبد الكريم يرمش. مساء الخير. مساء الخير خويا حمو، نشكرك يعني. مرحبا بك معنا السي عبد الكريم. سي عبد الكريم، حضورك اليوم مرتبط، كاين قضية رشوة راح نتكلموا عليها، يعني راح نتكلموا عليها بعد قليل. قبل من هذا نزيد برك نسقسي انس. انس، نعرفوك ب les podcasts تاعك و traiter plusieurs sujets تاع ال football. عندهم علاقة بال sport bien sûr. bon، على كل حنا في les podcasts تاعنا نتريتيو n'importe quel sujet، que ce soit نقولوا حاجات كيما نقولوا اجتماعية ولا سياسيه. وال sujet تاعكم تاع الرشوة مازال ما كانش عندي l'occasion، peut-être هاد الايامات parce que كثرت الهضرة بزاف، donc peut-être نتريتي. justement عندك قضية اليوم، peut-être ça va t'inspirer باش دير sujet عليها. ان شاء الله. انا زعما باش ترحي فيا، c'est pour ça. باش نرحي فيك؟ لا لا، اسمح لي. لا، ما نعرفش هو ما نرحي فيك ما والو. شغل قال لي sujet، انا هضرت على la violence، هضرت على هذا، قلت له ان شاء الله peut-être parce que هذا ال sujet هذا الحاجة اللي صرات يا اخي مؤخرا كيما l'affaire الاخرانية. يا اخي كاين فيديو في الانترنت، الناس كاع شافتها. شفناها هذيك ما بعتش مبيوع. ماشي. ماتش مخدوم. ما نقدرش نهضر انا حاجه. d'abord ما تدخلش روحك. اسمح لي، عنده الحق يا اخو، c'est vrai صح، اسمح لي يا اخو، اسمح. سكوتو، اسمح لي خويا، اسمع، الله يسترك، راه émission تاع واسمه، ماشي تدخل ما روحك. تقوليش ما تدخلش روحك، باك ما تقولهاليش هذه. شغل انا سكت، normalement ما تقولهاش، عيب. علاش ما تقولش ما تدخلش اخويا؟ عيب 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 عيب. normalement كان كنت تعرف تهضر شوية ما تقولهاش. انا ما نعرفش نهضر، انت تعرف تهضر. فاهمها كيما تحب. وانا انت شكون باش ما تعرفش تهضر؟ تهضر، واش دخلك في ال football انت كان؟ c'est vrai صح يا اخو صح. واش دخلك في لا لا. ال football؟ اسمع، اسمح لي، اسمع. ما تعرفش تقول فيديو ماشي truqué وما تقولش. فيديو ماشي truqué صح، ماشي truqué. شفت هذه ماشي شفت الفيديو ماشي truqué. صعب expert انت. ماشي قال لك truqué. السي محمد، قال لك ماشي truqué، قلت انت truqué. انس، نولي ليك، نولي l'actualité تاعك، واش كاين جديد؟ يا خويا ان شاء الله. على بالنا انت ولفتنا كل يوم. اذا كتب ربي ان شاء الله كنا مع les préparations تاع الشهر تاع رمضان. bon، hors le football وهاد العفايس كامل، حنا شغل كيما العادة c'est des sujets، c'est la cinquième saison اللي نديرو فيها la série تاعي كيما العادة انس تينا 5 درناها. شو كريستينا؟ ما فهمتش انا. يا اخو خليه يهضر، الله يسترك، الله ربي الله يعطيك، الله يرحم بابك، خليه يهضر، الله دافع على روحك كي يسقسيك يا اخو. الله كي يستر. يسقسيك دافع على الله روحك. يستر. انت هو كي سقساك، كي سقسيته ما دافعش على روحه. انا حبيت نفهم وشنو. معليش نفهموا. انت علاش كريستينا والاخر؟ انا حبيت نفهم، يقول لك انا دوك سمعت كريستينا ولا مانيش عارف واش يدير. انستينا. واش واش يخدم في رمضان، مانيش عارف ولا ما نبان. ما تضحكش عليا. نضحك نضحك كيما نقول نحب. لك شد فمك، انا نهضر. كيما نحب. انا وانت شد فمك، ما تزيدش نعاودها. انا دوك نجي لك من اللعب. اروح تخلعني. انا نجي. تخلعني مريض انت. واش كاين؟ واش كاين؟ واش كاين؟ وشنو؟ اهدر معايا. وشنو؟ اهدر معايا. وشنو انت راك تقول لي نجي عندك ومن هنايا؟ وشنو؟ تهدر معايا. ما نهضر معاك ما انت راك تعيط ومن هنايا. mission عندي ولا واش؟ حاجة كبيرة انت. اسمع خويا العزيز، واش كاين يا خويا؟ والو نهضر معانا، نهضر معانا. نهضر معاك نهضر معاك كيما تحب، عندك تخلعني تقول لي نجي لعندك، اروح واش؟ واش كاين؟ وشنو؟ بدينا نحسب من الناس. لا سي محمد، بلاش برا يا يا اخو. شنو هذا؟ راه ولي بلاصتك وهضر. دوك انا جبني باش تعاوني، انا جبني باش تهلكني وتجيب السيد باش يهلكني. يجو sport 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 وال ballon راه يدور. صح. انا يقول لي ماشي مربي، تقول لي ما قالكش ماشي مربي، ما قالكش واحد، ما قالك ماشي. يقول لي ماشي مليح. واحد ما قالك ماشي مربي. هو اللي قال ماشي واحد ما قالك. هو اللي قال لي. انا نقول لك انت ماشي مربي. معليش، لا لا لا. انت ماشي مربي، دوك نهضروا، انت ماشي مربي. c'est bon يا اخو، خلاص دوكا خلاص دير émission ولا خلاص دوك نخرجوا كاع نروحوا للدار و c'est bon يا اخو. السيد قالوا نضربهم كاع. ما جيت باش تعاوني صح ولا جيت باش ما تعاونيش؟ خلاص يا اخو. نعاونك يا سي محمد. ما جيت باش تعاوني الله. انا نعاونك يا سي محمد، سبحان الله. خلوني نروح يا اخو، علاش ديروا لي هكذا؟ علاش؟ انا نعاون فيك. ديروا لي هكذا، تزيدوا تكملوا عليا. علاه علاه. خلاص معليش، صح صح، معليش يا حمو، c'est bon. انا نعاون فيك يا محمد، انا نعاون فيك والله راني نعاون فيك. خلاص يا اخو. نعاود فيك يا محمد خويا، اش بيه هذا؟ وش بيه بصح؟ انا شوف، normal normal، خلاص ما كان والو يا اخو. يا خويا. هاكا. نعاود شوف. فيك يا خويا، اسمح لنا اسمح لنا. خلاص خلاص، صح يا اخو، انت يا اخو la faute تاعك، تاعموك، اروح l'émission وهضروا normal يا اخو. اسمح لنا يا اخو. خلاص صح، بالك la pression يا اخو، صح، هاكا شوف. ما تهمناكش يا خويا العزيز، اسمح لنا اسمح لنا اسمح لنا. خلاص c'est bon، هضر يا اخو هضر. خليه يشرب خليه يشرب خليه يشرب. هاكا شوف شويه. ابراهيم. مرحبا، خلاص c'est bon، يا اخو اهضر انت، يتهموك اهضر. أو جينا انا جينا كاع، اسمح اذا لنا. ما اذا ماشي صح، اذا صح ماشي نتهم فيك. لا. يا اخو. لا لا ماشي يا نتهم ودي فيك. مانيش نتهموا فيك. قول لهم ماشي صح و c'est bon. تهم واش تهمتوا انت بالرشوة ولا شنو؟ ما تهمتوش انا والله، في l'affaire يا كدا. مش عليك انا يا ديما أخو، ناش مانيش عليك يا أخو. عليك. كاين الناس. شرب، c'est bon c'est bon، استنى حبس. انا قول لي لك ما درت لك كل يا اخو، علاش هكذا علاش؟ لا يا راجل تبكي يا اخو، وش بيك يا أخو؟ ما تبكيش يا اخو، صح، ما تبكيش، ها سقسات. صح كنت فهمتوا فيها لا بدوني. كيف كاع راهي واقفة تسنى من الناس. صاري ما بالك. معليش معليش، يدافع على راسك يا اخو. تحب تدوني الحبس تحب تدوني الحبس. كاينه من هالحكايه، ماكش منها. ما كاش منها ما كاش دافع على منها. راسك. على كاش تحب تدوني الحبس ولا ما تعاونيش انت، على ما تعاونيش ما تجيبش انا. شنو نعاونك يا اخو؟ انا هضرت ندافع على لا لا راسك. قول لهم بلي خطير، قول لهم يا اخو. الله كيف انا ما نتهمك ما نقول خاطئ. يا اخو قول لهم بلي خطير وعلى وراه. ربي يهديك خو، قالوا نقول خاطئ، عندك نقول خاطئ، روح روح معليش، روح روح عندك نقول خلاص خاطئ. خلاص انا. قول لهم واش بلي نقول احنا؟ خطير. ما شفنا ما على بالناش. قول لهم بلي خطير انا. علاش نقول خاطئ؟ يا وين اخو على والله ما بالي؟ درتها، والله كان درتها معليش. ما نقدرش نقول خاطئك انا، ما نتهمك ما خاطئك، ما نقدرش يا اخي، خاطيني بالون انا باش ندخل روحي في معليش. البالون. يعاوني صح، les matchs الاخرين شريتهم ما نكذبش عليك، بصح انا هذا الماتش ما شريتوش، ما نكذبش بيناتنا، بصح ما كوبيها يعني انا نهضرها بيني وبينه. انا les matchs الاخرين صح خدمت les matchs، بصح انا هذا الماتش تاع الطابلات مع برواقيه انا ما خدمتوش. هذه ما تقولهاش يا خويا. والبالون راه يدور. خلاص معليش يا اخو، c'est bon c'est bon، خلاص دوكا اخو، c'est bon يا اخو، دوكا صح يا اخو، دوكا un peu de respect، راك تقبتها دوكا direct من الاخر. شنو؟ راك تقبتها. كيفاش تقبتها؟ راك هلكتها خلاص، واش دخلك؟ كنا نهضروا يا اخو. انت تقول بعث la vidéo تهضر او جيت تهضر عليا ولا؟ خلاص c'est bon يا اخو، انا ما نقدرش نزيد نهضر هكذا، الحمد لله، والله ما نقدر نزيد يا اخو. راني جاي انا عندك يا اخو، déjà انا كنت على بالي مش هذا، والله ما نحتار رجلي خلاص. اسمح لي يا خويا، اسمح لي اسمح لي اسمح لي. معليش، معليش. اسمح لي، انا ما كنتش على بالي بلي تهضر هكذا. عليا انا ما نهضرش عليك. ما على باليش بلي هكذا. دير فيلم سينما دير انا فيلم. تهضر وكان جيت تهضر دير niveau فيلم. نهضر معك نهضر، واش جات؟ واش واش من niveau نهضر؟ هضر. كمل l'émission هكذا، انا نهضر معاه normal. درت كمل كاش l'émission. feuilleton انت، درت كاش feuilleton، درت كاش وجده. ما درتش feuilleton انا. دير فيديو تبعته من الاخر تقول لي انا. هذا ما قول لي كان. انا ما تهضرش عليا انا. استغفر الله يا رب، معليش يا اخو معليش c'est bon. تعرفوا كاع ربي كي تقولوا استغفر الله، تعرفوا كاع ربي، بصح انتم ترحوا في الناس وتديروا les vidéos تبعتوهم للناس، عيب واش راكم ديروا انتم كاع. تهضرش معايا يا اخو. مش ما نهضرش. تهضرش معايا كامل، c'est bon خو. ما هضر معايا، ديرليش تهضرش هكذا. معايا تهضرش معايا. ما ديرليش هكذا. ندير لك ما ندير لك. ديرليش هكذا ما ديرليش هكذا ما ديرليش، انت ماشي مربي انت. معليش يا انت اخو. ماشي مربي، كان جيت مربي ما ديرش هكذا. معليش. اسمع. معليش يا اخو. كان ماشي مربي ما ديرليش هكذا. ما كملتش مع انس. انا نروح نحب نروح نخرج. خليك سلامة اخو، غير روح روح، غير خليه يروح. يقول لك قدر روحك. انا يقول لك قدر روحك. شكون اللي يهضر على القدر يا لا لا، انا يقول لك قدر روحك. حمو حمو محمد راح يتبلى راح يتبلى دوكا راح يتبلى. خلاص خلاص يا اخو، خلاص خلاص c'est bon، ما تمسنيش ما تمسنيش ما تمسنيش. سبحان الله العظيم. c'est bon. أو دوكا مين جا هدايا؟ نهضر معاه هو، مانيش نهضر معاك. ما تهضرش. وين تهضر معاه وين تهضر معاه وين تهضر معاه؟ روح من هنا نهضر. خلي نفريوها ونشوفوا هاد l'émission هادي دوكا والله. شوف نقول لك حاجه، قدر روحك برك، هذا ما انا ما نضربكش، انا ما باش نضربك ما نضربك، قدر روحك، ولا عندك هضره معاك كي نخرج، ولا عندك هضره كي نخرجوا البلاطو نهضروا هكذا هكذا. اصبر، لا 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 لا. قلت لك كريم حشيتوا لي. لا لا خلاص، لا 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 خلاص c'est bon، خلاص خلاص يا c'est bon، ما تمسنيش انا، خلاص روح لي ولي بلاصتك و c'est bon يا خلاص يا اخو، خلاص يا حمو، راك تكمل l'émission تاعي يا اخو، c'est bon خلاص. انا زعما جبتو باش خلاص يضربني. يا اخو c'est bon. جبتو باش يضربني زعما. خلاص يا اخو، اصلا هدر في عقله. انا نهضر هذا. معاك انت، كيفاش تحرشوا عليه باش يضربني؟ تحرشوا عليا باش يضربني. حيدك ما حيدك. إيه معليش انا نهضر معاك زعما تحرشوا. فور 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 والبالون راه يدور. انس. نعاود لك السؤال. السؤال الاول، est-ce que انت تحس باللي راك اليوم راك مشهور ولا لا؟ Non. Non. انت انس اليوم à travers les podcasts اللي درتهم والدنيا، est-ce que راك à l'aise financièrement؟ الحمد لله، oui. C'est-à-dire c'est un métier اللي يدخل دراهم، oui؟ هذا métier هذا؟ À un certain moment, oui. هذا ماشي métier هذا. السؤال الثالث، انس تينا، est-ce que عندك عديان في ال métier؟ Oui. السؤال الاخير، est-ce que كاين ناس في ال métier تاعك تغير منهم؟ Peut-être ماشي تغير، mais la concurrence كاينه. غير مني. ميرسي خويا العزيز، بارك الله فيك على الصراحه، تفضل. sport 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 والبالون راه يدور. ما تخدمش؟ ما اسمح لي، شي كي émission رانا نتيري وباك دوكا حمو. والله غير راني دير question، دير question. وشنو؟ صارت لك وين خدمت في رمضان هكذا non-stop؟ Non, non. Impossible. رمضان لا. ما تقدرش؟ رمضان لا لا. Parce que الصيام bien sûr. Ah oui, bien sûr. و impossible, impossible. انت شفت رمضان ثاني بيناتنا، شفت رمضان بلا caméra cachée. كان يبكي بالدموع، كان يبكي بالدموع ودا ضربه تاع الصح يا اخو من عند زراير. ويدعم. هذاك مع الاول انا توسوست، بصح كي شفتو يبكي بالدموع والله قلت خلاص يا خلاص يا سيدنا سيدنا. واش نقول لكم، انتيك يا اخو، شفاو عليها مليح، surtout انت وشنو هذا يخلصها باذن الله، تخلصها يا اخو، هذه marquée. اسمعني، وانا personnellement والله غير نحب les vidéos تاعك. الله يحفظك، ربي يخليك، vraiment ça me fait un très grand plaisir. انا قبل ما تروح دير لنا un autographe. Bien sûr, bien sûr, avec un très grand plaisir يا اخوان. هذه تاع ابراهيم هذه. يا القصرة بنات عام بين اخويا تخاف سجوا الاعتراف.